اصدقائي، تلاقيت مع كله البارح مع ادم، كنت في واحد la boîte، توقف عليا، سلمت عليه. راكم شفتوا الفيديو اللي درت معاه، وانا نسولو واحد السؤال، قلت له: مالك سكتي على نوفل وما فضحتيش داكشي اللي دار معاك؟ قال لي: راه خويا راه سارق ليا الطابليت وسارق لي التليفون وتيهددو. من تما فاش مشى عنده السيد، كان جالس معاه في الدار وكيصور فيه، كيقول له: نو ادم، كي جاتك هادي ما هادي؟ فاش ادم طلع على التليفون لقى ال compte ديال حمزة مون بيبي محلول عنده، ويقول له: واش انت هو؟ يشدو من هنا، قال له: تقولها لشي واحد نقتل ديال امك، والله حتى نفنيك هنايا. هو يجي، كان سكنو في l'appartement، جرى عليه من l'appartement وحيد ليه ال passeport ديالو ودالو 10,000 درهم، وبقى جالس تما وكيحرش عليه. قال لي: والله تندير لك bloc من تركيا وما دير والو. كل نهار تيهدد فيه. الدري بقى مخلوع مخلوع تما وعيا فيه: اجي دير السنان، اجي ندير لك هادي. والدري مخلوع، ما قدرش كاع يطرف بساحته. فاش مشى للمغرب ويعيط واحد، سمعت الاوديويات. اصدقائي، ما كنعاودش من فراغ، الدري جات تفرتت ليا غير بوحدو، سمعني الاوديويات. وديك البنت اللي جالسة عندها ادم قال لها: شوفي، غتجيبي لي الطابليت ديالو وتليفون واي حاجة ديالو بقات عنده جيبيها ليا، ولا ما جبتيهاش راك عارفاني انا شكون، زعما انا وحمزة مون بيبي، والله حتى نشوهك، والله حتى نخليكي مسكي مضغوها بنت القحبه. هكا تيهضر. قال لها: جيبي له مستحقات. الدري سلت للمغرب وخلى الجمال بما حمل، شاد ليه التليفون والطابليت وخرج. طالوني يقول هذا الشيء كذوب. اصدقائي، حقيقة من عين المكان، ال compte ديال حمزة مون بيبي كيتفتح عن طالوني في التليفون. ادم عنده الحقيقة وخايف ينوض يهضر، لحقاش الاخر شادو التليفون، يمكن فيه شي حاجة ولا. دابا هو راه طالوني فاش غتخرج، ها انتم غتشوفوا شي يومين غتشوفوا حمزة مون بيبي كي attaquer. فاش قلت له نوض هضر على حقك، قال لي: لا، راه غينوض ليا يجبد عليا النحل حمزة مون بيبي عاوتاني، يعاود يهضر عليا ويبقى يقول للناس راه شرا المورانج وراه الجمعيات والفيديو وداكشي، وانا ما قاد على صداع وداكشي، بس سكت ليه. اخور بنتي على حقيقتك حميزه مون بيبي، حميزه مون بيبي اللي هو الطواليني، لحقاش هما كما كنقول لكم راه ماشي فرد واحد، هما راه خليه، راه شي 10 الناس حالين ال compte في نفس التليفون. كيتحل في مراكش، كيتحل في كازا، كيتحل في تطوان، مرة كيتحل في تايلاند، مرة كيتحل في تركيا، ولكن الراس المدبره هي طويليني. صافي، بنتي على حقيقتك المبتز، شحال خرجتي على الناس، وشحال من واحد شوهتي، وشحال من واحد اديتي، وشحال من واحد انتحر بسببك، ومازال كطرطق في عينيك وزايدها. سمسرتي في الصحه، سمسرتي في الشرف ديال الناس، فضحتي عباد الله ما خلي، ولكن اخرتك غتكون كحلة زحله. انتظر ساعتك يا طالوني.